फूल भी मुस्कुराने लगा है, तितलियाँ मुस्कुराने लगी हैं। आ गई है बहार चमन में, तितलियाँ मुस्कुराने लगी। والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.